السلام عليكم، مرحبا بالجميع في درس جديد. درسنا اليوم هو تصريف الأفعال في اللغة الألمانية. كما رأينا سابقا الأفعال النظامية regelmäßige Verben، واليوم إن شاء الله سنتطرق إلى unregelmäßige Verben، الأفعال الغير النظامية. Wie man die Verben konjugiert، كيفية تصريف الأفعال في اللغة الألمانية. regelmäßige Verben schwache Verben عدشناها في الفيديو السابق. regelmäßige Verben schwache Verben، أفعال السهلة في التصريف. كما قلنا درس اليوم هو unregelmäßige Verben، والتي تلقب ب starke Verben. starke Verben يعني أفعال صعبة شيئا ما في التصريف. Unregelmäßige Verben sind auch starke Verben genannt, stellen zahlenmäßig nur eine kleine Gruppe dar. بمعنى الأفعال الغير نظامية هي أفعال صعبة وتعتبر بالمقارنة مع الأفعال النظامية هي قليلة شيئا ما. Beispiele، سنعطي أمثلة على الأفعال الغير نظامية، على unregelmäßige Verben، كما قمنا بإعطاء أمثلة على الأفعال النظامية regelmäßige Verben. عندنا هنا الفيرب treffen. الفيرب treffen كي تعتبر من الأفعال الغير نظامية، يعني unregelmäßige Verben treffen. هنا بكل بساطة غادي نشرح بكل بساطة الأفعال unregelmäßige Verben فين كتغير لينا. كتغير لينا في دو وفي إي وزي، في الدوزيام بيرسون وفي التروازيام بيرسون. تخيفن في إيش عادية كنكون نديرو التصريف إيش تخيف بحال regelmäßige Verben، مي كتغير لنا في دو وفي إي وزي. تخيفن شناهي تخيفن؟ هي التقى. إيش تخيف ميت يمندن، إيش تخيف أنا ألتقي. عندنا الفيرب الثاني هو نيمن، توا unregelmäßige Verb. نيمن أخذ prendre، أخذ. إيش نيمه، إيش نيمه إتباس ناخذ شي حاجة. إيش نيمه. زيهن رأى، أنا أرى. إزيه. ليزن، ليزن كذلك unregelmäßige Verb. ليزن، إذن ليزن أرى. إيش ليزه. جيبن، إيش جيبه. جيبن منح أو أعطى. إيش أنا أعطيك. إيش جيبو ديا، أنا أمنحك شيئا ما. إيش جيبو ديا. شلافن، شلافن نام. إيش شلافه. إذا شلافن هو unregelmäßige Verben في لا كونجيكيزو ديالو، في التصريف ديالو كنقول إيش شلافه. في التصريف بحالو بحال regelmäßige Verben تقريبا في إيش، مي تيتغير لينا غير في دو وفي إي وزي، في الدوزيام بيرسون وفي التروازيام بيرسون. إيش لافه أنام. لعوفن، إيش لعوفه تنجري. إيش لعوفه. فانجن، إيش فانجه. فانجن هي كومونسي. إيش فانجه تنبدا التمرين ديالي ولا تنبدا شي حاجة. إيش فانجه. إذا هنا هادو 8 ديال الأفعال اللي هما unregelmäßige Verben، اللي هما أفعال غير نظامية، وقلنا كتغير لنا في دو وفي إي وزي، في دوزيام بيرسون في تروازيام بيرسون. دونك نكملو. عندنا اينلادن. اينلادن هو استدعى شخص الى واحد الحفله ولا شي حاجه. اذا كنقولوا اينلادن هو unregelmäßige Verb. ميسن قاسه، كنقيس الحراره ولا لي. اذا ايش ميسن. غاتن كنصح شي واحد. ايش غاتو ديا، انا كنصحك. ايش غاتو ديا غاتن. شلاغن، شلاغن. اذا شلاغن ضربه. شلاغن اشلاغ كنضرب شي حاجه. اشلاغ. sprechen، ich spreche Deutschsprache، أتحدث اللغة الألمانية. ich spreche Deutschsprache. vergessen، ich habe vergessen، أنا نسيت. ich vergesse، أنا ننسى. ich vergesse. werfen، werfen هي كترمي شي حاجة. werfen، ich werfe etwas. waschen تغسل غسيل.
واشن إيش واشو. إذن هادو أفعال كذلك كيدخلوا ضمن اللائحة ديال unregelmäßigen Verben، إذا الأفعال الغير النظامية. وقلنا في الكونجكتيف ديالهم في إيش يعني كتبقى هي في جميع الضمائر كيبقاو هما ولكن كيتغيروا لنا غير في دوزيام بيرسون في تروازيام بيرسون في دو وفي إير زي إس. نشوفوا تصريف بعض الأفعال باش نعطيو شرح كامل كيفية تصريف الأفعال الغير نظامية unregelmäßigen Verben. عندنا هنا الفيرب شلافن قلنا نام، وقلت لك درنا لا كونجكتيف ديال الافعال اللي عطيت دائما اشلاف اشبريش اشلاف. هنايا نشوفوا هنا الضمير ايش ما تيتغير ليناش اشلاف دو و اير زي اس هما اللي تيتغيروا لينا. انا دابا درتهم باللون الازرق. دو اذا اشلاف دو شلافست ا اوملاوت. اذا ا رجعناها ا اوملاوت. علاش؟ لان الشطام دير شطام شرحته في الفيديو السابق دير شطام ديال هذا الفيرب شلاف شنو هو شلاف، وهذيك ا فوكال. اذا الفوكال فين جا في الشطام. اذا كيتسمى شطام فوكال. اذا شطام فوكال ا كيولي يرجع لينا ا اوملاوت. كنولي ندير دو شلافست إير زي إس شلافت. إذا التغييرات في الأوريجلميسينغ فيربن فاش كتوقع عندنا في دو وفي إير زي إس. إذا دو شلافت إير زي إس شلافت، والأخرى تبقى عادية بحال نديرو التصريف ديال الريجلميسينغ فيرب. إذا فير شلافن إير شلافت زي شلافن. نعاود إيش شلافو دو شلافت إير زي إس شلافت فير شلافن إير شلافت زي شلافن. نشوفوا الفيرب الثاني اللي هو فانجن. قلنا فانجن بدأ فانجن. إذا عندي إيش فانج دو فانجست إير زي إس فانجت wir fangen ihr fanget زي فانجن. إذا التغيير فين وقع لنا في دو وفي إير زي إس في الدوزيام بيرسون في التروازيام بيرسون. دونك عندنا فين عندنا شطام داير شطام اللي هو فانج. وفانج شنو عندنا عنده كاين الفوكال اللي هي وهاد الفوكال كتسمى شطام فوكال. اذا كتولي لنا اوملاوت في دو وفي اير زي اس. اذا ich fange du fängst ihr sie ist fängt wir fangen ihr fanget sie fangen. بدأ. دونك نشوفوا الفيرب الثالث اللي هو ليزن. ايش ليز عنده تايتونغ تنقرا شي مجله ايش ليز. دونك هنا ايش ليز دو ليست ihr sie ist liest wir lesen ihr liest sie lesen. اذا الفيرب ليزن فين وقع التغيير فين كنلقاوه في دو وفي اير زي اس دوزيام بيرسون وفي تروازيام بيرسون. دونك هنا اي اللي هي شطام فوكال اي كتولي لنا اي عندنا كتولي لنا اي. دونك هنايا التغيير وقع لنا في دو وفي اير زي اس. دونك شوفوا فيرب زيهن هي رأى الزيه اتفاس الزيه يمنت. دونك نشوفوا ايش زيه دو زيهست اير زي اس زيهت فير زيهن اير زيهت زيهن. التغيير فين كيوقع لنا؟ تيوقع لنا في دو وفي اير زي اس. اذا تغيير باين وواضح. نشوفوا الفيرب جيبن أعطى أو منح شيئا ما لشخص آخر. دونك إيش جيبه أنا أعطيك إيش جيبو ديا du gibst ihr sie es gibt wir geben ihr gebt sie geben. دونك هنا كل شيء واضح يعني فين كيتغير لنا في دو وفي ihr sie es. Wissen ich weiß du weißt
ihr sie ist weiß, wir wissen, ihr wisst, sie wissen. دونك هنايا كاين بعض الافعال اللي هي اونريغلميسيغن فيربن كتغير لينا بالكامل، ومن بينها الفيرب فيسن اللي هي علم، انا اعلم ايش فايس، انا اعلم او اعرف هذا ايش فايس داس. اذا هنا فيسن تغير لنا تغيير كامل، ايش فايس دو فايس، er sie ist weiß, wir wissen, ihr wisst, sie wissen. نتمنى على انكم فهمتوا الأونريغلميسيغن فيربن وريغلميسيغن فيربن في الفيديو السابق، وإن شاء الله مع فيديو آخر إن شاء الله، والسلام عليكم.